السلام عليكم، راني وليت لكم بحلقة جديدة من le jeu Dark Souls. Donc المرة اللي فاتت حبسنا هنا، هي ما حبسناش في هاد البلاصة، حبسنا الفوق، هذه فوتناها، mais bon، sauvegarde تعاودت هنا، c'est parce que ما حبسناش عند feu de camp. راني نطول علاش؟ C'est parce que الحاجة الاولى، اولا راني نعيا بزاف من الخدمه، donc كي راني نجي مانيش نقدر ندير بارتيات، نكون عيان fatigué، ما نجمش نهضر. كون نقعد نهضر وانا عيان، او راك هنا، نقعد غير نشكل، وانا ما نبغيش نشكل عليكم. شو الدعزو هذا؟ طريبي عليك. Donc نبغي كي ندير partie نكون moralement مليح باش نقد نهضر غاية. حاجة الزوجه، المانيطه تخسرت لي، donc المانيطه ماهيش تقدم غاية، والمانيطه غاليه، وانا راني في مرحلة التدهور. مانيطه غير باش تعرفوا، كل يكون في علمكم، la manette V1 V2 جديدة كرتونة دير 950، وال deuxième choix واقيلا دير 550 جديده، وهادوك تاع l'occase تلقاهم 500، 550، 400، 600. Mais bon، انا ما نبغيش نشري l'occase. علاش؟ علاه؟ على خاطر généralement les joysticks يجوا فيهم خاسرين. مانيطا كي يروح لها joystick ça y est، تعيا ما تريباري فيها، تعيا ما الاخر، mais c'est bon راحت. Donc يليق لي نجيب مانيطا جديدة carrément 950 كرتونة ونهني راسي. كي نخلص ان شاء الله نجيب وحده، دروك ما نجمش، c'est parce que ماش عندي الفلوس. و troisièmement les vues كيما راكم تشوفوا ناقصين في la chaîne YouTube تاعي، donc motivation ما كاش. ماذا بكم كي تقدروا تبارطاجوا، تقدروا تانفيتو les amis تاعكم، كلش ça fait plaisir. ماذا بيا عرفت علاه، قد ما les vues طلعوا قد ما انا نتموتيفو ندير حلقات اكثر. Donc ما يكونوش كاينين les vues نولي شوية نتفنين. Sinon سمحوا لي، ماذا بيا انا والله ça fait plaisir نكون معاكم هكا ندير بارتيات. هادو غير بشوية. اروح اروح تقايس، راك تقايس خويا. معلش معلش. Donc خاصني الدم، ما ماني ضعيف، راكم تشوفوا راني نضرب بزاف. عارفو كاينه مش عارف. المهم كيما راكم تشوفوا راني نضرب بزاف باش نقدر نطيح l'ennemi. هي normalement زوج ضربات كيما هذا، normalement ضربه تكمل معاه. Donc راني ضعيف حتى نفارمي، نحوس على كاش zone de farm شابه. اروح انت، اروح روح. كي درت له بعدته. Donc حتى نحوس على zone de farm شابه، نطلع ال niveau ونوريكم كيش نفارمي. في Dark Souls الان نعرف كيش نفارمي، بصح في هادو قدو يقتلوك هكا. بصح في Dark Souls 3 ماني عاد ديكوفري فيها، c'est parce que même مانيش بعيد بزاف على هاد la zone اللي فيها هنايا. Très bien، نقتلو هادو الطوبات. Heureusement دروك شوية تلعب فيا المانيطه، c'est parce que sinon تعذب. هاد المانيطه تعذبك، المانيطه هادي كارثة. ال joystick gauche راح لها، mais صح كاين lézard لهاكم، شوفيه كاين lézard. نريحو عند ال feu de camp باش نعمرو صوالحنا ونعاودو نوضو. Lézard هذا كي نقتلها يعطيني كاش fragment de titanite ولا ونسحقوها important. او paladin، l'esprit sombre de paladin بيري صامد هاد l'esprit sombre. Donc الاخر un chevalier انفاياني envahissement من ال jeu كيما هكا، من ينظم عليك واحد بصح كيما هكا كيما هذا. نرجو بال pyromancie. Il est puissant paladin، il est puissant. Allez backstab normal، ما كاش مشكل. Paladin paladin. راك تحوس على البلا، mais ما كاش مشكل. Cool. Paladin نخلف وغادي ندعسك دروك، ما خليكش تعمر. اروح اروح. اوه يتحاموا، او بيري يتحاموا يتحاموا. زاد عمر الدم. اروح اروح اروح. كملوا مع هذا. Mais purée. يعني نضرب. الله شكل عليا على بالك. عيت صحو بقطب. او ما عنديش fiole de sang. زيده très bien. Oh yeah quel combat. Oh purée. Oh là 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 là, il est puissant quand même hein. قبيله شفت هنايا un lézard، mais lézard هذاك يهرب. Toute façon lézard يهرب. اش غادي نديرو حنايا؟ غادي نجو هنا نديرو quitter le jeu، quitter، نخرجو من ال jeu ونعاودو نولو. Donc كي غادي تعاود تولي تلقى lézard normalement كيما هكا. Je sais pas الا تصدق ولا ما تصدقش. Normalement هاد ال partie الا قلنا نقتلو ال boss، راني رايح لل boss. ما دوك ندير une petite tournée باش نروحو les zones اللي بقاو ما شفناهمش، ونصدم directement لل boss. Donc obligé le boss شويه صامت، شويه صامت. Le boss فيه bug des fois ما يموتش وراه. ماشي راني نسمع في ال son تاعه. اي ما خرج. ها هو. ارواح. زيرو gemme tranchante. Donc normalement ال boss راه منا، راه في هذا الطريق. Mais حنا اش غادي نديرو؟ هذه العفسه، هذاك lézard بين يسخط لكم كي توجو عاود ولو، كي تولي تلقاه في بلاصته. Donc غادي نروحو ن explorer هاد la zone اللي بقات لنا منا مازال ما شفناهاش، وعليها ونصدمو لل boss. كاين واحد هنايا. كاين انت. انت مصحتك. فوكي magicien، les magiciens غبنوني اباك. صحيح. Et quand même quand même تهوتش. مانيش باغي نطلع له الفوق، c'est parce que بلاصه ضيقه. Très bien très bien عليك. هيا تشوف. ارواح ارواح خويا ارواح ارواح. نعاودها. كنت تضحك دروك راه يبكي، كان يضحك دروك راه يبكي. هنا شندو fragment de titanite، مليح نسحقوه. معليش معليش معليش، ضيعنا الدم mais معليش. هنا تاني كاين item normalement راه مخزون، fragment de titanite. هادو ملاح، تاميليوري بهم l'épée. donc كاينه l'épée اللي تاميليوريها بال titanite وكاين اللي لا، كل وحده وكيفاه. هنا كاينين des petits pièges quand même طولنا في هاد. قلق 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 قلق، راتش pantalon d'ouvrier. هنا كاين piège، هنا كاين piège. اروح شي هادي نتا fouet fouet. زيد كاين هذاك راه يقارع تما، اصبر دوك نجو قاعد تدو حقكم. هادي دار خاوية je sais pas على دايرينها، دار خاوية ومحلوله je sais pas عليها. هيا backstab حلو شباب. دو صابنين شوية، الا تضرب وتجبد تضرب وتجبد. donc واش رايكم في la PlayStation 5؟ هنا كاين un petit piège ثاني. ضربت ما الا تعطيهم الوقت، une fois تعطيهم الوقت ياكلوك. donc هذا ثاني très bien عليك. واش رايكم في ال PlayStation 5؟ بإذن بالله هنايا هرش شوية صناديق. Sincèrement انا تفرجت مع الجماعة، c'est dommage ما سجلناش l'événement، ما سجلناش نهار اللي تفرجتها انا ويوسف باهي صاحبي وعبد الكريم غازي، راكم تعرفوه، غيدير معايا حلقة تاع Way Out. Donc مانيش عارف شحال حاسين. كاينين des jeux شابين بزاف certes، شوالا كان كاين problème، كان كاين un petit problème. شوف ضربني، ما كانش كاينه la claque résine de pin brûlé، la claque هذيك الصفعه ما كانتش كاينه. C'est parce que علاه راح تشوف. Donc حنا موالفين في الانتقال من génération كيما من ال PlayStation 2، ما نهضرلكمش من ال PS 1 لل PS 2، من ال PS 2 لل PS 3 تحس بهذيك la claque اللي داروا لنا les trailers، soit كذبوا في Killzone وكلش، c'était pas هذيك l'image اللي كنا نقراو فيها، هما وراو حاجة وجهوا حاجة، mais bon كانت كاينه هذيك la claque تاع الصفعه هذيك اللي يعطوها لك ما تامنش عقلك. بصح في la PlayStation 5، من ال PlayStation 4 لل PlayStation 5، sincèrement نهضر لكم على روحي، انا ما حسيتش بهذيك هذاك ال changement كبير كيما Horizon Zero Dawn. شفتو ال monde كي داير اللي وراوه، donc je sais pas لا تلعب فيه هذاك ال monde ولا تكون كاين dégradation، mais Aloy c'est la même، Aloy c'est la même، ما تبدل فيها والو. كان كاين Ratchet et Clank، donc Ratchet et Clank وراو la puissance على PlayStation 5 que ما كاينش chargement. عرفتش علاه؟ كي تقعد تشوف فيه ينقز من dimension dimension، يدخل من عالم لعالم، donc كان يدخل من عالم لعالم بلا ما يكون كاين chargement. Donc هذيك زعما كاين يبينوا لك بلي PlayStation 5 فيها عرفتو. نكمل مع هادو شي شوية تاع concentration. زيد c'est ça Ratchet et Clank وراونا la puissance تاع la PlayStation 5 c'est ça. Donc كاين Resident Evil 8، Resident Evil 8 ماشي بعيدة بزاف على Resident Evil 7. Donc là une licence لي انا كنت نقرا جديد، c'est ça كنت نقرا حاجة جديدة، une licence جديدة، mais bon على حسب الشاشة ما حكاوليكوش، قال لك هذاك c'était le début. Donc هذيك ماشي زعما كيما نقولوا هذيك غير البديه. عرفتو مثلا يقراو Xbox غادي تبروبوزي في le mois juillet، ومن بعد مازال راهم داسين الصح من بعد، obligé يكونوا كاينين de nouvelles licences. الا كانوا كاينين غير les suites ما درنا والو على بالك. Clank، Horizon Zero Dawn، هادو اللي نعقل ليهم، Ratchet Clank، Spider-Man. Spider-Man c'est un DLC تاع PS 4. هذاك normalement خرج DLC في PlayStation 4، mais bon داروه jeu. شنو كان كاين تاني؟ مانيش عاقل، والله ماني عاقل. كان كاين NBA، NBA يعرق، زعما يبينوا لك باللي غادي يعرق في ال jeu، donc ça m'intéresse pas هذاك ال jeu. كاين هنا magicien نقدر نقتله، حفرني. هيا ما تجيش. ريدي غير نقتلو سحار هادو يولو ساهلين. طلق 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 سحورك. ودروك شنو تقدر دير؟ عاود عاود عاود، ارواح مالك ارواح، ما تحشمش. sinon كان كاين هذاك كاين هذاك ال jeu تاع حباتوت كي دار لي، كي دار لي لا ايه يضرب، والله لا يضرب. كي دار لي دازني. Chapeau d'Évangéline، je sais pas، ما قريتهاش نيشان. اروح اروح اروح، صح. واو واو واو. هادو يتحاموا فيك يكملوك على بالك، وانا شكلتها شويه. فالي كاع تدو حقكم، ما تقلقوش. Quand même ضيعوا لي les fioles d'Estus غاية الغاية كاع. Donc هنا كاين fragment d'Estus باش نطلعوا les fioles d'Estus. هنا عندنا la braise. اروح انت كنت خازن ياك، تتحامى معاهم، حق حقك. Âme de voyageur inconnu. هادو يطردقو هاد البادا، يتيرو بيه عليك ب les grenades، donc هاد البادا يطردقو. هنا كاينه une bombe incendiaire، هادي كنت نقراها bombe incenditaire، تاع كنت نقراها كيما هكا. Donc c'est bon apparemment هذه هي. À part الا نكون ناسي، نكون ناسي باش ن explorer هادي 100% impossible. الا تشوف c'est bon. المهم قلت لكم هذه هي l'impression تاعي. Les jeux مانيش عاقل، مانيش عاقل بزاف شكون كاين. هذا راه ميت ولا حي؟ ميت. Sinon شكون كاين، شكون كاين، شكون كاين؟ مانيش عاقل والله ماني عاقل. كانوا كاينين هذوك les jeux تاع الشكيل هذوك، donc هذوك ما تديهاش فيهم كيما هذاك الاخر Deception كيقولوا له، كيسمو هذاك ال jeu هذاك تاع شينجي ميكامي اللي خدم Evil Within و اللي خدم Resident ولا je sais pas، ماشي Resident، وغير خدم Resident وخدم Devil May Cry. كيسمو هذاك ال jeu تاعه Ghost حاجه ولا je sais pas، Ghost je sais pas. المهم هاد le jeu كان م proposé زعما كاينه، كان طالق غير cinématique في l'E3 اللي فات ولا je sais pas، طلق ال cinématique، وهاد الخطره طلق ال gameplay. ال gameplay جي FPS هكا تخروي تيري وكاع تضرب بالسيف ولا je sais pas، donc vrai شكلها. اوه خطيني منك، مانيش باين دابزك. انا باين نروح لل feu de camp. تخلط والله لا تخلط، donc obligé نريحو في ال feu de camp. دروك شنو غادي نديرو؟ نروحو لل boss، وال boss صامت. ضربني ضربني ضربني، يضرب يضرب، لا كون يقلع لك غير شعره وما يطلقش. شتو هذاك ال géant اللي هضرنا معاه في الحلقة اللي فاتت، قال لي I can help any time. Donc هذاك غادي يعاوننا، غادي يولي قايس ب les pics les ennemis. كون ما هضرناش معاه يقتلنا معاهم. دروف بصحتكم. زيد تيري لي على هادوك لا بغيت. كي دله. زيد واش تقيم غاية؟ قريبين عليك. قارة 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 مليحة. هي fallait راهي عندي 9000 écho de son، ما نقدرش ندور بيها، fallait نكونسوميها، mais bon معليش. Donc انا راني ندي في واحد les objets، كاين اللي نعرفهم كاين اللي ما نعرفهمش. Jeune branche blanche، هي مانيش عارف شوالح لدروك، مانيش عارف. هنا كاينه تنقيزه. ايوا وعليكم مزيان. تنقيزات في Dark Souls vrai حابس انا. Fragment de هادي، fragment d'os de mort-vivant، sais pas شي يديرو بها هادي تاني. لي زيت بغي يسمحوا لي جماعة، والله ماني نحوس، راني vrai هاد الايامات كيما يقول راني à côté de la plaque. زعما كاينه ما تقارعوش مني حاجة كبيرة في l'effort physique، l'effort mental en fait. هنا normalement كاينين des petits pièges، كي تشوف هكا item عرف بلي كاين piège حداه، بصح وين راه ال piège ماناش عارفين. شنو نقز عليا؟ ايه ده هاك ضربني. هذيك شنو رافد هذيك؟ بغا ينقز عليا زعما من الفوق ويضربني. Donc bouclier de bois bleu، chapeau de clerc، robe de clerc. Donc هاد ال tenue je pense شوية مليحة. Cendres de croque-mort. غادي ندير حلقة spéciale على ال farm، كيش تفارمي، وعلى les items اللي ديتهم كاع حتى لدروك. Donc هاد الحلقة مانيش عارف وين نديرها، اروح تشوف بصحتك. كان حتى واحد هنا، كان حتى واحد اصلا قريبين عليك. هنا كاين item، هذا ندو هاك grande faux. انا ما نخدمش بيهم هادو les armes lourdes ولا هادو les faux، ولا هادو كيجي كي المنجل، généralement ما نخدمش بيهم. Et bon هنا غادي تشوفوا شوية تاع ال chute de frame rate. Je sais pas هاد البلاصة على فيها les راك تشوفوا راه يتقال ال jeu، مانيش عارف على هاد البلاصة فيها les chutes de frame rate، واقيلا من كبيرة ولا le petit raccourci. هنا كاين raccourci يعاود يردنا في هاد la zone راكم عاقلين عليها. حنا بدينا ال jeu من هنا في la fin تاع هاد la zone، ضربنا دوره وكاع وجينا هنا باش نحلو هاد وهنا كاين ال boss. Donc j'espère ما يغبنيش، نتمنى نمشيو نوجدو كاع صوالحنا. شنو نوجدو comme دقيقة تشوف نوجدو. اش عندنا؟ Paquet de pain brûlé. Donc صح بالك raisin de pain brûlé. Donc ça se peut نسحقو ال raisin de pain brûlé. هادي تابرازي السيف تردها تاع نار ويولي يقلع بزاف دم. هي طولنا في هاد ال partie، ما عرفتش شحال ندير معاها. J'espère غير ما تكونش ديباسيت 40 minutes. ال boss هارا ها هاد الشجرة كبيرة اللي كانوا يعبدوا فيها. هيا رواحوا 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 رواحوا، ما عنديش الوقت معاكم كاع. وانت ما تجيش راك حشمان، راك حشمان وقلت لك من بعيد. اروح ما تحشمش ما تحشمش تحشمش خويا ما تحشمش. بصحتك. ماشي هادوك ما نقتلهمش غادي يغبنوني، راهم يعبدوا فيه. اروح. صحتك. Donc هذا هو ال boss راهم يعبدوا فيه. هذا ال boss تاع الشجرة معلقين فيها les morts-vivants في الجذوع تاعها، وتقعد تطلق لك في les morts-vivants يقعدوا يدبزوك. Donc الا ما تزعقش معاها vite fait فيها واحد البيض تهرسه. Okay، let's go. اروح très bien. واش نديرو؟ بعد عليه puisque هرس له البيض تاعه، c'est bon. دروز هرس بيا الارض. الحاجة الاولى اللي نديرها نهرس له البيض اللي في كرشه، c'est parce que هذاك هو الصعيب. مشكلة على بالك. هود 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 هود، خليني نضرب. Très bien، هاي حبة. Donc c'est bon، كملت مع كرشه، نروحو لظهره هذيك باقي لي النار. ها تشوف تمارك ترقد. هاي يده يده يده. ماذا بيكم ما تفيزوش هذا ال boss، ما تبقاش تفيزيه من دابزه كيما راه. معليش معليش، دير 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 صوالحك. Normalement مات. Oh yeah، âme de l'arbre géant maudit، foyer de transposition. Donc هذا هو ال boss، il n'est pas difficile. جايح شو. ننصحكم بنصيحة، ما تعطوش الوقت، هرس لها البيض اتكمل معاه. Os de retour. هنا شو هذا؟ Bouclier du dieu de la guerre. Donc ال bouclier انا ما خدمش به باش هنا صاي ما كان والو. كاين feu de camp، عندي 17000 écho de sang. Donc غادي نفواياجي ل Lige-Feu، voyager sanctuaire de Lige-Feu. Boss هذا n'est pas difficile، sauf que يليق لك طاكي له كرشه هي الاولى، كون تخلي له كرشه هي التالية يغبنك، عرفت؟ تخرج لها واحد اليد من كرشه تولي تقضبك تقتلك. Donc كرشه عطيها الحس، من بعد روح لها في les pieds تاوعه، يديه وظهره. جماعة نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا، نتمنى تكونوا فوتوا وقيته شابه. ما تنسوش les j'aime، les commentaires كيما مضاري بلا ما نحكي لكم، بارطاجوا la vidéo، عرضوا صحابكم يتفرجوا، وماذا بيا انا la chaîne تطلع باش نزيد ندير des vidéos اكثر واكثر. نتلاقوا في حلقة واحدة اخرى ان شاء الله عن قريب. ويو.